تدرون وش اللي يميز بربكان جولد؟ حضرناه من أجود أنواع الشعير، طعم قوي سلس لكل من يقدر الطعم الأصلي. بربكان جولد، الطعم الأصلي للشعير.